تفضل. شاب سأل كيف يقولون أهل السنة والجماعة أنه أول بطن إجا، أول أبناء آدم وحواء بيتزوجوا من بعض، مزبوط؟ مزبوط. هو العكس تماما صار. أول بطن إجوا أخوان توم، الابن والبنت استنوا المولود التوم الثاني حتى تزوج من الثاني، عرفت شلون؟ بس واحدة، بس واحدة على مود الجمهور يفهم، لا تخبطها علينا. عيد وحدة وحدة، معادلة معادلة. اول توأم اجى اخوان. التوأم الثاني اخوان، ولكن كل اخ من شو يسمي، من رحم شكل. التوأم الثاني من رحم والتوأم الاول من رحم. حلو لهين؟ فالتوأم الاول تزوج من التوأم الثاني. وحدة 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 وحدة، هي كم وحدة؟ كم وحدة؟ هي كم مرة عندنا؟ وآدم هي كم حواء، مرة عندنا؟ ولكن حواء خلقت برحمين. يعني حواء عندها رحمين؟ تماما. فالرحم الاول ما نعرفه، احنا المسلمين ما نعرفها.